صباح الخير عليكم ومرحبا بكم اليوم عندي حباباتي. نقول لكم توحشتكم بزاف، malgré ما طولناش الغيبة على بعضنا، بصح الحمد لله ولات عندي عائلة كبيرة وعائلة صغيره. راني دائما نتلقى في les commentaires تاعكم الشابين ونقول لكم يعطيكم الصحة. اول حاجة حباباتي، اليوم راح نديرو طبق تقدري تستعمليه في شهر رمضان ولا تتميزي به. انا نقول لك المقادير وانتيا تقدري تبدلي في اي خضرة حبيتي، même تقدري ديري حتى البطاطا. انا اليوم راح نستعمل الجريوات واللي هي الكوسه ولا قرعه، ورايحه تاني نخلط معاها الباذنجان اللي درك من الفوق راح تبدا تدخل la saison تاعو، ورايحين نديروه محشي. اول حاجة نحكم حبيبه تاع جريوات نغسلها مليح، ولازم كي تخيري الحبات تخيريهم يكونوا كبار باش هكذا يجيك ال plat شباب، ما ديريهمش صغار، de préférence هكذا، ويجيو في الطول تقريبا قد بعضهم. دوك من بعد كي رايح يطيب معنا رايحين يجيو comme si des barquettes ولا كيما نقولوا حنا on dirait بابور يجي محشي من داخل. اول حاجة les épices اللي نحتاج: الزعتره والملح والفلفل الكحل والكزبر مرحي، وهادوك اللي فرغناهم من الباذنجان والجريوات هادوك قطعتهم هركاك باش من بعد نحطهم يطيبوا. وهنا نحتاج كمية قليله نتاع la viande hachée ولا الكفتة تاع الدجاج ومعدنوس ونص حبيبه نتاع بصل كبيرة ولا ديري حبيبه صغيرة. عندي هنايا la sauce tomate، واللي ما عندهاش la sauce tomate واجدة كيما انا تقدر تحط طوماطيش مسكرفجه. اول حاجة في مقلة رايحة نحط شوية زيت وندير هذيك الحبيبة تاع البصل تتقلى معايا، كي تبدا تدبال بشوية لتما نوليو ليها. هنايا نحكم حبيبه تاع باذنجان، راح نوريكم كيفاش نروحو للحافه هذيك اللي من الفوق ونحطوا الموس، بصح غير بكمية صغيرة، ما رايحاش ندي النص في الحبة، لا لا، رايحة ندي تقريبا 1/3 باش حنا تجينا عريضة وعاليه، en même temps الحشو راح يجيب كمية كبيرة من داخل. هكذا شوفوا انا بموس عديت على الحواف هذوك تاعها كامل، ومن بعد نخرطها بالمغرف هكذا. نحط لها قارص ولا citron باش ما يكحلش معنا. على بالكم بلي باذنجان كيما التفاح واللنجاص والكرنون يتاكسد ليه ليه، eh ben انا دائما نحط له قارص كي تكون هكذا ظلمه ولا باش ما يكحلش معاكم. هنا نزيد نولي الحبيبة تاع الجريوات، شوفوا كيفاش نديرلها تاني حتى هي، نحي لها غير الشابو هذاك اللي من الفوق ولا جنبها، ونجبد الموس وندور هكذا زوج مرات وهي تتقلع وحدها. وشن هي انتي بالمغرف تاع قهوة ولا الا كان عندك هذاك اللي يحفروا به الظلمة والو gratter هكذا facilement، وما حاش تدي منك الوقت، صدقيني سهلة. وفي وقفه تقدري ديري هذا الكراتين كي تشوفيه يبان لك صعيب وفيه الدورات، بصح لا لا، انا نقول لك والله غير ساهل، même pas ربع ساعات تكوني وجدتيه. شوفوا هذوك البقايا تاع باذنجان وجريوات راني وريت لكم كيفاش نقطعوهم les petits dés. دوك هنا هذوك la quantité مانيش راح نحطها كامل، شوفوا نفرغوها مع هذيك البصيله اللي حطيناها تتقلى هكذا. كي يدبال من بعد شوفوا الحجم تاعو كيفاش نقص. كي يدبل لتما راح نحط la sauce tomate وندير les épices تاعي، نحط الملح ونزيد الفلفل الكحل وندير la sauce tomate تاعي ونخليها طيب على غرضها هكذا. انا الكزبر والزعتره راح نخليهم حتى طيب معايا هذه la sauce، باش من بعد راح واش راح نديرو بها، مناش راح نحشيو بها. شوفوا هنا راني حطيت الكزبر وزدت له الزعتره. انا هذه la sauce يا حباباتي راح نفرشها في البيراكس من تحت، باش من بعد نحط les barquettes تاعي ونحشيوهم بالدجاج هذاك اللي مقبله. شوفوا هنا كيفاش جاتنا حميمره، الله يبارك. نطفيو عليها ونحطوها في البيراكس. انا هنا الباذنجانات تاعي بزاف كبار الله يبارك هما وهذيك الجريوات، صدقولي deux pyrex. رايحة ندير واحد للغدا وواحد نخليه للعشاء، ونزيد معاه وصله كيما بطاطا مقلية ولا حال hors d'œuvre. هذه هي، لازمك تتحايلي في المطبخ تاعك. شوفوا هنا نفرشوه مليح ونحط هادوك باذنجانات والجريوات. هكذا نسقموهم مليح ونخليهم، ونولي لهذيك الكفتة تاع الدجاج تاعي رايحة ندبلها في مقلة. نحط الزيت اول حاجة. شوفوا هنا deux pyrex الله يبارك. هنا نحط الزيت وندير هذيك الكفتة نقليها هكذاك، ما ندير معاها حتى حاجة. واللي تقدر تستعمل la viande hachée تقدر، même اللي تحب ديرهم بال thon تقدر دير تكتوكه par exemple وتحط فيهم بواطه تاع thon كبيرة، soit tomate ولا à l'huile، بصح لازم تصفي منها الزيت. هنا كي طابت معايا الكفتة هذيك ونشفت مليح من الماء تاعها، نحط لها ال fromage râpé ونزيد لها معدنوس هذاك تاع مقبله، ونحط هنايا شوية crème fraîche ونخلط. علاش ندير la crème fraîche؟ اللي ما عندهاش تقدر دير pot تاع yaourt nature ولا ال fromage normal portion. انا هنا نعمرهم، نحطوا la crème fraîche باش الماء هذاك اللي في la crème fraîche راح يطيب لكم هذاك باذنجان والجريوات من داخل، وما يجيكمش ناشفين ويجيكم mouillés هكذا مشمخين كيما نقولوا. au même temps الباذنجان هذاك يطلق روحو كي يلقى هكذا الماء ولا راح automatiquement يطيب معاكم. دوك هنا اني راح ندخلو للفرن، بصح نغطيه بال papier cuisson باش يعرق معايا شوية، ونحطو على نار قليله ونخليه يطيب على غرضو. انا نقول لكم يا حباباتي الصباح كي تنوضوا بكري ديروا الغدا وخليوه يطيب، surtout الا كان عاد تاع ال four ولا في la cocotte، ونوضوا خدموا الشغل تاعكم هكذا وفرزوا دنيتكم كما يقولوا، اللي عندها تطبق حويجاتها ولا اللي عندها باش راح تسيق هكذا. كي تصحي تنحي الغدا من المسؤوليات تاعك لتما رايحة ترتاحي. شوفي هنا نحطوه في ال four وما نحطولوش الماء حتى اللي نشوفوه من بعد تعسل معنا هكذا شوية. لتم اللي تلقاه نشف لها تزيد له تقريبا نص كاس تاع ماء، واللي تلقاه مازالت فيه la sauce لتما تخليه يزيد يكمل. انا هنا عندي 3 حبيبات بيض رايحة نفكسهم هكذا من الفوق، ما نحركهمش مليح، نخليهم presque هكذا جامدين باش نكاسي la couleur و même temps يجيونا من بعد حميمرين وتجينا في الصفوره هذوك الجريوات وباذنجان، وفي الاخير رايحين تشوفوهم معايا. ومن بعد انا زدت فوق البيض حطيت الفروماج يا حباباتي، المقطع برك راح لي، وعاودت رديته لل four بصح ما غطيتوش. كي طاب لي مليح من التحت وتشرب هذيك la sauce وتوشيت الباذنجان بالراس تاع ال cure-dent ولقيتو باللي طاب، لتما شعلت له la grillade من الفوق، وشوفوه معايا كيفاش خرج ما شاء الله مجمر وبنين. نقول لكم حتى البنه تاعو ما شاء الله عليها. Même اللي عندها الباذنجان ال rose ولا ال blanc، خاطرش في ولاية الغرب كاين زوج الوان ولا ثلاثة تاع باذنجان، تقدر تاني تخدم غير بالباذنجان برك ب deux couleurs ولا trois couleurs. انا نقول لكم ان شاء الله تجربوا الوصفة هذه تردوا عليا في les commentaires، même تقدروا تعتمدوها كوصفه رمضانيه لشهر رمضان، تجي خفيفة. وبنينه. ودوك راح من بعد نقطع لكم تشوفوا la texture تاعو كيفاش يجي طري حبك. même هذاك الباذنجان والجريوات اللي قطعناهم مع la sauce tomate دابو معانا ولاو تشكتشوكه هكذا بنينه من تحت. زدت la sauce هذيك عطاتها قوام ثقيل ومعسل. ودوك يا حباباتي نقول لكم مع السلامة، ونتلاقاو في وصفات واحدة اخرى ان شاء الله. اللي ماهيش مشتركة وعجبها المحتوى نقولها اشتركي ومرحبا بك معنا في العائلة الكبيرة هذه، واللي مشتركين نقولهم في امان الله وجمعه مباركة.